سمعتينا خويا، حنا المهم عندنا هو كنتخلصوا في سويعنا و la CNSS ديالنا، وكان العيد كيعطينا، كيدير القرعة ديال الاعياد ديال الحولي، وكيعطينا القفه ديال رمضان. وهاد الناس اش باغين؟ باغين يديروا النقابه، باغين يبرزطونا. دارنا حفله. يلا دار. دارنا. اكبر قاعه. اكبر قاعه، دارنا حفله. هذه ثاني حفلة دارها. دارنا حفله، وحنا هاد الشركة راه معيشين منا وليداتنا. هازين من appartement. هازين ديور منها، خايدين ديور منها، كنت وكنعيشوا منها، هازين والدينا، والحمد لله. سويعنا كنتخلصوا فيهم في الوقت، كدوز شهرنا كيدوزنا في الوقت، ما عمرنا ما تسنينا شي ساعة ولا ساعتين باش نتخلصوا في سويعنا. سوايع ديال الزايدين كنتخلصوا فيهم، وما عرفنا الناس شنو بغاو، ما عرفنا شنو بغاو. المهم وال patron ديالنا راجل مزيان حقاني. نعم، صراحة هو والله. نصراني وحقاني. حق ولا لا؟ خدمت انا شحال من شركه، وكنقولها، قلتها هذيك المرة وكنعاود نقولها، خدمت شحال من شركه. اول شركة كيطلع ليا la CNSS ديالي، الصندوق ديالي كيطلع. كنت ما كنتخلص، شحال من شركة كيديكلاريو بينا غير ب6 ايام، ب7 ايام، 8 ايام. اول شركة كانت ديكلاريه ب 26 يوم. هذا ما كان. هاد الناس باغيين يديروا الشوشره، هاد الناس. كيعطينا كان عطانا سيمانه، كل سيمانه كيزيدنا 100 درهم. من غير ال salaire ديالنا كيعطينا، ما كاينش. وكيعطينا القفه ديال رمضان. درهم في السيمانة الوحده. هاد الناس اللي كيقولوا حق القفه ما زويناش، ما هذا، شكون عطاها ليهم؟ حنا بعدا ال patron ديالنا عطانا القفه، القفه زوينه، فيها اتاي، فيها السكر، كيف اي قفة كتعطى، فيها كلشي. القفه راه. هما قال لك حقا باغي الفرماج، هذا راه شنو؟ راه الضحك اللي كيديروا في ريوسهم. هاد الناس باغين، ما عرفت، لا عندهم، لا عندهم، الا عندهم، ما عرفت. انت شوف شحال ديال الناس، شوف شحال ديال الناس. واش عطنا؟ شوف هما الرجال خدامين معانا. شوف شوف البشر اللي خدام. شوف شحال ديال البشر خدام. الشركة هازاد. هازاد البشر كامل على 12 وحده دايرين النقابه. حنا كنطالبوا الناس المسؤولين يديروا شي حل، لان هذا السيد راه خدام وهاد شحال من اسره، هاد شحال من اسره هازنا، هاد شحال عائلات، حنا هاز عائلات. فهمتي؟ شنو نوع الخير؟ هاز عائلات، والبطالة غتولي الا دخلت النقابه، لا دخلوا هاد الناس وداروا لنا الشوشره النقابه. السيد هذا الله يجزيه بخير، هز واحد المجموعة ديال العائله، مخلص ال CNSS ديالو، كيخلص ال CNSS ديال الناس في الشهر، كيخلصهم نهار واحد الشهر، كيعطيهم ال congé ديالهم، الا زادوا السوايع اضافية كيخلصهم، الى ال congé مضمون والخدمة مضمونه. نهار ايامات الكوفيد ما وقفناش، كلشي خدام، كلشي مخلص بامان الله. 100 درهم. وعاطيهم 100 درهم في السيمانه، مخلص لهم ال transport. انا خدمت معاه في كورونا كنا. الا سولت خدامه مع 20 عام. الا سولت عليه في ال CNSS بانه خلص الامور ديالو من نهار اللي جا لهاد الشركه، واللي حل فمو على شي حاجة كيعطيها. ما يبقاوش حال الشركة. واللي اهم من هذا الشيء هو انه الناس كيجيو من برا، كيديروا formation وكيخدموهم، ولا كيتصل بالمدارس هنا ديال formation ديال الخياطة وكيجيبوهم كيخدموهم، واول مرة غير كيتخدموا، كيتفورموا، كيتخلصوا. وعاد زيادة على الناس ديالو كيفورميهم. وعاد زيد الناس كيفورميهم. كيوقفهم des chefs de chaîne. كاين les chefs كيكونوا ouvriers كيوقفهم des chefs de chaîne. والدريه ما كاين des خداماش، formations. ما كتعرفش. كيعيطوا. كيفورميها، يعني كيخدمها الانسان معاها، ضغط كتخلص. الامور، الا بغاو شي قانون اكثر من هذا القانون ما عرفناش. يمشي عند الدوله، هي اللي غدير قانون. قانون جديد في الدستور وما عليه هو اللي يطبقوا. ما يمكنش يطبق شي قانون اللي ما كاينش، impossible، هذا ما تدخلش العقل هذا. وهاد الناس باغيين يشتوا هاد العائلات هنا لانهم عندهم مصاريف، عندهم. والله الا معيشين من نقدر الاسر. نقول لك انا على هاد الشركة هذه.